الله وكلمة الخوة امان الليلة يمه. على هوا، اسمعني بقلبك اريد. مودع الله وكلمة الخوة امان الليلة يمه. ظلت بقلبي وانا على الناقة كون انزل وشمه. مودع الله وكلمة الخوة امان الليلة يمه. ظلت بقلبي وانا على الناقة كون انزل وشمه. بعد شو تقول له؟ موش تنساني يا ابو سكينة يا اخويا بداعة امه. موش تنساني يا اخويا بداعة امه. ادعي لي يا قلبك حنين. في من يدعي لها؟ كون ارد بال40. ادعي لي قلبك حنين.